عاودنا السلام عليكم. هاهم حواتات ابو اسماعيل، هاو الخير اللهم بارك. واللي قال لك تيفالو بواول ما فيهاش الخير، قول له تكذب يا خويا. ها يا خويا الخير اللهم بارك. ها انا نقيسو البحر بالبيان. ها خويا بلال في البوبا بوبي امين. ها الخير اللهم بارك. ها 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 قدام الكبرايس نصروها ومازال ما تعشاش، راح يتعشى. ها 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 وهكاك نحبس الفيديو ونجي نصروها.